سلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير هانين؟ كي داير مع الصحه؟ كلشي لاباس عليكم؟ كنتمنى كلكم تكونوا بخير وعلى خير وصحة جيدة ان شاء الله، ومبروك عواشركم، وان شاء الله يدخل علينا رمضان بالصحة والسلامة والعافية بيامين والشفاء لجميع المسلمين، ونتمنى كلكم تكونوا مزيانين. ونبداو بصلاة نبينا، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. اليوم غادا نشارك معكم التقديه اللي تقدينا. نبداو. المهم هنا عندنا هنا نيدو، ها هو شريناه، وهاد الشبيكه هادي، هاد الغربال تغرب لي فيه الدقيق وداكشي، صراحة زوين. المهم عندنا واحد صغير وخدنا هذا كبير، صراحة زوين، 260. ايوا هنا عندنا السكر، عفوا، هنا جاب لي السكر حدايا، هنا اتاي، وهنا هذا هنا الشوفان، صراحة زوين بزاف، ديري مع الحليب، راه فايته مديرها في القناه. وهنا عندنا السكر، هنا عندنا السكر هنا 4، وعندنا هنا البيض. شوفوا البنات، البيض كبير كيجيبوه بصراحة كيتعزلوا، كيجيبو كبير صراحة، شوف ماشي بحال هذاك البيض الصغير. المهم بعدا كاين كيتعزلوا ويجيبوا، كيجيب لنا بلاطو احسن ما تبقاي تجيبيه في تجيبي 10 وتجيبي هذا، هما تبقاي كنبغي تجيبي، اللهم كتجيبي دقه واحدة، تجيبي بلاطو وكتهناي. المهم عندنا هنا هذا، المهم ورق النشاف ديال الكوزينة، وعندنا هنا هذا papier hygiénique ديال المهم ديال الطواليت، وعندنا هنا سانسيلك شامبوان. ممكن نجيبو قرعه كبيرة وكنهنيو، صراحة زوين هاد، الصراحة الشامبوان زوين، انا صراحة ديما كنديرو. وعندنا هنا confiture. ساهله، خاصت شي حاجة راه ثاني مع قرب نبدا نتخصص شي حاجة راه كنزيدو ان شاء الله. وهنا عندنا الزبدة، المهم ضروري كنديرها في المسمن، كتجي زوينة بزاف. وعندنا هنا الفرماج، عندنا هنا سباكيتي، وعندنا هنا المهم دوغي طون جولي، هذا حتى هو هنايا. وعندنا هنا هذا صراحة كيعجبني، صراحة زوين، الشوكولاط زوين بزاف هنايا. وعندنا هنايا هذا الصابون، نسي نحل معاكم. الصابون ديال الطوس ها هو. وعندنا هنا الصابون ديال الحجرة، زوين بزاف هذا، صابنوا به زوين بزاف. ايوا وعندنا هنا البنات هنا الثومه ها هي. وشنو تاني نوريكم؟ وبنات هذا كتحكي به البوطه، صراحة كيخرجها ما نقولش ليكم، صراحة زوين بزاف. وعندنا هنا صابون جيل تغسلي بيديك، صابون سائل زوين بزاف ديال الالوفيرا فيرا. هنا عندنا اوني، هو ديال الخزامه، زوين هذا، بعدا انا كيعجبني هذا ديال الحامض، وهذا ما عنديش معاه، المهم هذا زوين. ايوا وهنا ثقيلة، هنا عندنا بوديزه ديال الروح، صراحة اللي بغى ياخذ هاد البوديزه هادي يشوف القفاله هنا، هانتوما البنات نزيد شوية هنا، حيت هنا ملي كناخذوها من الحانوت ومن الحوانت شنو كيديروا لها، كيحلوها، اللهم من الاحسن تاخذيها من بيم، كيحلوا ليها هاد الميكه هادي، وهادي كتحل كتولي محلولة، وكي ما عاد كياخذوا منها ولا كيزيدوا فيها الماء، من الاحسن تاخذيها من بيم كتكون مزيانه. وصافي البنات هادشي اللي كاين. المهم بغيت نشارك معكم التقديه، ولكن ما المهم ما جابش با التقديه بزاف. المهم كاين هنا عندنا هنا. هنا داز شي هنا الليمون. باقي ما تفديش باقي. الليمون هنا شوية لكن انتقلنا هادشي. شنو نوريكم ثاني؟ جاب مطيشه. شحال من جاب مطيشه؟ حتى بنتي بلديه. انا جابها 100 ريال. 100 الكيلو. شو البنات ها هي. بعدا كاين بلديه زوينة. زوينة. وهذاك الصوفي الصراحة زوينة. ما كايناش، ما بقاش مع الخازنين ولا مضرقين ولا واش دايرين ليها. وهنا داك سميتو بطاطا. وصافي البنات هادشي اللي كان. المهم هادشي اللي تقدينا، هادشي اللي المهم اللي تقدينا. المهم باقي شي حوايج باقين، ولكن المهم هادشي اللي كاين البنات. واحد كاع نسيتها البنات، والله الا نسيتها. انا نسيت البنات العطريه. نتوما البنات التحميره هذه البابريكا، انا كتعجبني تكون حمراء، ما كتبغيش، حيت كاين اللي كتكون حمراء مجهده بزاف، وكاين اللي كتكون باهته، باهته كتكون باسله ما كتكونش زوينة. والخرقوم بلدي او الخرقوم عد او كركم. وهنا عندنا البزار. شو البنات البزار. وهنا عندنا سكينجبير، ها هو. وهنا عندنا الكمون، جابو با وغسلاتو امي، كمون بلدي. ايوا غسلاتو امي مكرم مزيان ونقاتو وداه با طحنو. ايوا خسرات ليه الماكينة، نص بقى ونص مشى. نتوما البنات شحال بقى فيه، ولكن فيه الريحة ما نقولش ليكم جديد. وخسرت لي الماكينة وصافي هادشي اللي طحن لينا، كلشي الاخر كلشي مشى. لا راه غنجيب الكمون. ايوا غنزيد واحد شوية صراحة، الكمون زوين. غنجيب الكمون وصافي البنات هادشي اللي كاين. الكمون كيخدم. هادشي اللي كاين. والصحة والسلامة. السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ الصحابات، الخواتات، الهليات، حبابات. ودرك اللي خاصك شي حاجة ولا شنو هو الدعوة ماشي صافي بزاف، راه كلشي كاين موجود وكلشي خاصها الصحة والسلامة. راه لا تم البيض نجيبو البيض، تم اللي قسم الله تجيبي تاني، كلشي حساباش، حساب الوقت وحساب. وانتم البنات الحنة نسيتها انا، راه ماشي على الحنة. المهم كيقول لك شعبان مزيان ديري الحنة، واخا ما تنقشيش، المهم تكسي غير يديك بحال هكا ديها وتجيبيها وما تبقايش بلاش، كيقول لك مزيانه. والمهم انا عزيز عليا الحنة وصافي، هادشي اللي كاين. وهادشي اللي كاين البنات. وما تنساوش تدعموني وبارطاجيو وديروا j'aime واشتراك، واي واحد كيتابعني وكيدير ليا j'aime وكيتفرج فيا يعني كيداعمني، الله يرحم لي الوالدين. وكنشكر الناس الجداد والناس القدام والناس اللي متبعيني بزاف صراحة، كطلع ليهم كيتبعوني الناس من برا، خارج المغرب وداخل المغرب. كنشكركم بزاف بزاف. وما تنساوش البنات دعموني ومبروك عواشركم. دوي بغا تقول شي حاجة. وكندعي مع بنياتي، وحده في برا في الطاليان، الله يرضي عليها هي وليداتها وبارك عواشرها ليها والمسلمين تماك حداها وكلشي وصحاباتها وجيرانها، الله يعاونها مع وليداتها ويعطيها صحيحتها. وعندي بنيه اخرى تا هي في الدروه، الله يسهل عليها تا هي والله يجيب ليها التيسير. وهذا الشيء اللي نطلب، الله يعاوننا ويعاون المسلمين. وهذا رمضان ان شاء الله يدخل لنا ببركة مسعوده بالصحة وبالرزق وبكل شيء يا ربي يا الكريم. وليداتي انا يتامى، الله يرضي عليهم والله يفرشهم برضا والله يغطيهم برضا، الله يوقف علامهم ويحل كلامهم، الله ينقي طريقهم من الشوك والله يبعد منهم عين بنادم. بغيتهم خلا مولاه سترة من عند ربي، بغيت لهم العز وبغيت لهم القبول من عند ربي، الله يجيب لهم الله شي خبيزه سهلة ماهله. ودعي مع المشاهدين تا هما اللي كيتفرجوا واللي كيتفرجوا فينا تا هما، الله يعاونهم والله يسهل عليهم والله يجيب لهم التيسير، واللي نواو في خاطرهم شي حاجة يسيبوها. راه قال لك خاصو اللي يصبر يحن عليه الله، راه ماشي عا يطلب ويقول تباقا كاين حتى حاجة، يطلب. وراه يجيب ليه الله، يجيب ليه الله. كيكون الباب العرس محلول، يجيب الرزق، يجيب الرزق. والحمد لله، حمدناك يا ربي وشكرناك، وهذا الشيء اللي صبت لينا ولا الخير ولا الرزق، الحمد لله، الحمد لله. والمريض اللي مريض الله يشافيه ويعافيه يا ربي، امين يا رب. بدات بسلامه عليكم.